السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما تشوفوا هذا الفيديو هذا النهار، هذا فيديو جديد. كيف كتشوفوا معايا، معنا صوفيا. سلام. وصفوان. كيف شفتوا معايا في العنوان، هذا النهار هذا فيديو جديد. اول مرة غادي نديروا اسئلة لصوفيا وصفوان وانا كذلك معاهم. المهم هادشي صراحة direct مباشر، ما عمري ما سولتهم هاد الاسئلة هادي نهائيا. صفوان، ما عمري نهائيا سولتهم هاد الاسئلة وسميتو. دابا غنشارك معكم هادشي direct وغنشوفهم الاسئلة ونشوفوا رده الفعل ديالهم كيفاش دايرة ان شاء الله. شنو تديري؟ كترسمي؟ غنشوفوا هذا الاجوبة ديالهم. المهم انا غادي نطرح عليهم اسئلة عشوائية على ماليزيا وعلى المغرب ان شاء الله بحول الله. صفوان، جلس نيشان. نسيت كاع فين جلسنا، نسيت كاع فين جلسنا. شوف الركابي كي كوحل. المهم غادي نبداو بصوفيا هي الاولى. نبداو بك انت الاولى، ها نبداو بك انت الاولى. المهم غادي نطرح عليهم اسئلة حول ماليزيا والمغرب كيف قلت لكم، باش غنشوفوا رده الفعل ديالهم. المهم صوفيا، غنبداو بصوفيا كيف قلت لكم هي الاولى. اول سؤال صوفيا، غادي نقول لك شنو تيعجبك؟ غنبداو لها بشنو كيعجبك اكثر. صفوان، شنو اللي تيعجبك اكثر، ماليزيا ولا المغرب؟ ماليزيا ولا المغرب؟ اه، هضري بجد باش يسمعوك، ما درتش الميكروفون. ها المغرب هكا. جيب التليفون نحيدو بعدا الصوت ديال التلفازه، فيها ديك الموسيقى غادي تسمع. فكري، يلا فكري. نقص الصوت، نقص. قولي شنو اللي تعجبك اكثر، شنو فين كتلقاي راحتك بزاف، في ماليزيا ولا في المغرب ولا؟ قولي لي شحال، قولي لي شنو تعجبك بزاف. يلا صفوان. قيلا. بسرعه. ماليزيا. ها؟ ماليزيا. ماليزيا اكثر. نفس السؤال غنقولوا صفوان. صفوان، شنو كيعجبك اكثر، ماليزيا ولا المغرب؟ المغرب. ها؟ دوتيا في تيجي كتعجبك في مغربية في ماليزيا. ولا دابا ما تقول لي علاش سميتو، قول لي انا. بصح المغرب. شنو دابا؟ مغرب. المغرب اكثر، كيعجبك المغرب اكثر. صوفيا، صفوان تعجبو المغرب اكثر، صوفيا كتعجبها ماليزيا اكثر. قولي لي علاش تعجبك ماليزيا اكثر؟ ماليزيا خاش كاين. شنو هي الحاجة اللي تتعجبك بزاف في ماليزيا، وعلاش اختاريتي ماليزيا ما اختاريتيش المغرب؟ حيت كاينه صاحبتي كتهضر ب l'anglais، كتفهم l'anglais، هي كتفكر ب l'anglais. صافي نص. بحالي انا. صوفيا، راه الصوت ديالك ما كيتسمعش مزيان، خاصك تهضري مزيان. كيعجبني ماليزيا حيت كاينه صاحبتي كتهضر ب l'anglais وكتفكر ب l'anglais بحالي انايا، وكاينين جوج صحاباتي اللي كيتفكروا ب l'anglais وكيهضروا ب l'anglais. حنا بثلاثة بينا كنهضروا ب l'anglais وصيبنا واحد groupe ديالنا غير ب l'anglais، كنهضروا غير شكون هما صاحبتك؟ ليلي وشكون؟ ليلي وديا. وديا، ليلي وديا. قالت لك صوفيا، سمعتوها خلا شنو قالت؟ قال لك عجبها ماليزيا لان عندها صحاباتها، جوج صحاباتها هنا في ماليزيا تيهضروا بالانجليزية وتعجبها، كتفاهم معاهم، كتواصل معاهم. ودرتو groupe؟ درنا groupe chat في واتساب. واتساب. وحتى هما كيرسموا، حتى هما عجبهم. قال لك حتى هما عندهم نفس، لقاتهم انهم نفس الافكار ديالها، نفس التفكير ديالها. قال لك حتى هما تيعجبهم الرسم، حتى هما تيعجبهم شنو اخر؟ كيعجبهم يهضروا ب l'anglais، كيعجبهم يهضروا ب l'anglais، كيعجبهم حتى هما يرسموا بحالها. يعني لقاتهم انهم عندهم نفس الافكار بحالها هي. دابا ندوزو للسيد صفوان. صفوان، علاش اختاريتي المغرب؟ شوف كليتي البيتزا وخليتي فمك مجلخ. علاش اختاريتي المغرب وما اختاريتيش ماليزيا؟ شنو اللي تعجبك بزاف في المغرب؟ خاص كاين famille ديالي او وحتى انا كاين famille. ولكن هنا جاي بحال الشكل الصوت بزاف، الصوت بزاف والله. لا دابا اختار لينا على شنو، على شنو. خاص كاين cousin ديالي دائما كيلعبوا معايا. وكاين خال ياسين دائما كيلعب معاه. هادشي شنو اخر؟ كاين الثلج، خلينا نصايب snowman. قلتي عمران واسلام كاع ما قلتيهم. ف cousin ديالك، قلتي cousin ديالك. سمعتو صفوان قال لك على لان العائلة كيلعبوا معاه وتعجبوا الحال وهذا. دابا نعاودو نزيدو نرجعو دائما نبقاو نسولو هكا ونسولو هكذا وغادي نديرو رصا. ما ديرش هكا، ما ديرونجينيش، خليني باش نسول مزيان ونتذكر الاسئلة. صراحة الاسئلة ما مرتباهم، ما دايرة لا ورقة لا حتى شي حاجة، درت اسئلة عشوائية صراحة، كان عليا صراحة نكتبهم باش ما نتبرزطش. صوفيا، قولي لي شنو اللي تعجبك تاكليه بزاف؟ لا، ماشي شنو كيعجبك تاكلي بزاف، شنو اللي كيعجبك، الماكلة ديال ماليزيا ولا الماكلة ديال Morocco، وعلاش؟ المغرب. ها؟ المغرب. الماكلة ديال المغرب كتعجبك اكثر من ماليزيا. اين ماكله اللي تعجبك بزاف بزاف؟ صافا نفسها بغيتي تشرب سميتو، شنو الماكلة اللي تعجبك بزاف بزاف في المغرب؟ بسطيله. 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 قالت كتعجبها اكثر ماكله تعجبها بسطيله. وشنو اخر؟ طعم. طعام، كسكس، الطعام. قال لك كيعجبها الطعام، تعجبها البسطيله. شنو هاد الماكلة تعجبك؟ الماكلة ديال الدار اللي تنصايبو في الدار اللي كتصايب الميمه، ولا الماكلة اللي تناكلو برا، ولا شنو؟ يلا ها، الماكلة ديال الدار هي اللي تتعجبك اكثر. يعني صوفيا صوتات قال لك الماكلة ديال المغرب هي اللي تتعجبها اكثر من الماكلة ديال ماليزيا. وإلا قلنا لك الا عطيتك تختاري دابا واش بسطيله ولا ناسي لما؟ بسطيله. بسطيله. كسكس ولا nasi goreng؟ كسكس. صفوان، دابا انا كنعطيها اسئلة الماكلة ديال اختيارات ما بين الماكلة ديال المغرب والماكله ديال ماليزيا. عندي وحده. wait صفوان، بالله تخليني نهضر. bee hoon soup ولا الحريره؟ هي صعيبة. ها؟ حريره. صافي، صوفيا قال لك كتعجبها الماكلة المغرب. يعني هاد الاسئلة اللي طرحت عليها كلهم عجبها الماكلة ديال المغرب. دابا غادي نرجعوا عند صفوان. صفوان، دابا نقولوا صفوان قول لي شنو هي احسن حاجة ماكله تعجبك، واش في المغرب ولا في ماليزيا؟ صعيبة شي شوية. صعيبة شي شوية. انت خلاص ماكلتك لاروم. يلا قول شنو تعجبك. خليني تفكر، وخليني تفكر حتى 1 hour. 1 hour انت تفكر غير في الماكلة. لا هو سير باش ما نطولوش الفيديو عاوتاني عليهم. شنو الماكلة اللي بزاف تتعجبك، ديال ماليزيا ولا ديال المغرب؟ سهلة، فكر شنو الحاجة اللي تعجبك. يلا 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 يلا. ماما ماما ماما، صفا ماكلته. لا ما تقولي لي عجبك، خليه هو يفكر باش يقول لنا شنو كاين. فكر الماكلة اللي تعجبك في المغرب والماكله اللي تعجبك في ماليزيا، وشنو هي احسن. صفوان مازال تفكر. هو انا ما غادي. يلا شنو احسن ماكله تعجبك في ماليزيا، شنو تعجبك في Morocco؟ بجوج. لا غتقولي لنا شكون اللي تعجبك بزاف زعما، واش المغرب ولا Morocco ولا ماليزيا؟ تلفتوني. شنو هي اللي كتعجبك في المغرب؟ كاينه ماكله هذيك اللي كتكون بحال في السمنة وفي شنو سميتها؟ الرفيسه. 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 صفوان تتعجبو الرفيسه بزاف بزاف بزاف. شحال من مرة تيتفكر تيقول لهم ديري لي هذيك اللي فيها مسمنه وفيها هذوك اللي دايرين بحال هكا زعما على الحلبة والعدس وداك الشيء. الشعرية. الشعرية، الشعرية ديال الحليب فيها حليب، الشعرية اللي فيها حليب. والشعريه كتعجبو الشعرية بالحليب. شنو اخر؟ انا كنت نسيب مشروب تابلتي نشوف شنو اخر. يلا وتتفكر، كتفكر بزاف. صافي داكشي صافي. وفي ماليزيا شنو تعجبك في ماليزيا؟ ماليزيا شنو الماكلة اللي تعجبك اكثر في ماليزيا؟ صراحة كتعجبني ال seafood ديالهم. seafood. seafood ديالهم. وشنو اخر؟ شنو اخر؟ بلاصة ديال الماكلة ديالهم. لا إن ماكله ماشي بلاصة ديال الماكلة. الماكلة صراحة علاش شي حاجة ديال ماليزيا صراحة black chicken. Black chicken. يلا نرجعوا عاوتاني نقولوا صفوان. لا بلاتي، الرفيسه ولا seafood؟ الرفيسه ولا seafood؟ الرفيسه ولا seafood؟ اختار. سهل. الرفيسه. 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 شنو قلتي لي اخر في ماليزيا؟ Seafood. Seafood. شنو اخر قلتي لي؟ Chicken black. Chicken black. لا يلا دابا الشعرية ولا chicken black؟ الشعرية ولا chicken black؟ الشعرية. الشعرية. صافي المغرب ربح، عندنا ما نديرو لكم ماليزيا. ها شنو؟ ولا قلتي هذيك seafood. قلتها، قلت لك seafood ولا رفيسه. Seafood ولا رفيسه. عطيني هذيك الاخرى. قلت لك الشعرية ولا chicken black. كاينه واحدة اخرى. شنو هي واحدة اخرى؟ هي كانت صفوان حمقتيني. صفوان دابا نشوفوا الحاجة اللي ما تتعجبهمش في ماليزيا والحاجة اللي ما تتعجبهمش. مشروب، بزاف المشروب. شنو احسن مشروب تعجبك في Morocco؟ شنو احسن مشروب تعجبك في ماليزيا؟ شنو شنو؟ قول السؤال الاول. ايوا. Okay، انا الاولى. يلا. يلا سيدي. Okay، طيب. تقطع علينا الفيديو، صونات علينا ميمه وهي تقطع. يلا اجي تجلس. شنو فين خليناها؟ المهم صوفيا، قولي لي، ها؟ ماكله ياك؟ ماكل، صافي سولتك انت على احسن ماكله. لا، ولكن المشروب. ولا مشروب. ماليزيا. لا، مشروب. مشروب. خلينا في المشروب. شنو احسن مشروب عندك في ماليزيا وشنو احسن في موروكو؟ صراحة ماليزيا. شنو هو احسن مشروب عندك في ماليزيا؟ ABC. ABC، صافي، تعجبو هذاك ABC. اتاي؟ اتاي. اتاي ولا ABC؟ عرفت تقول ياك. صراحة اتاي. اتاي. متاكد؟ صراحة. اتاي، صافي، ربح عاوتاني مشروب. انت شنو احسن مشروب في ماليزيا؟ باش نختار. احسن مشروب تعجبك هنا في ماليزيا شنو هو؟ احسن في ماليزيا؟ اندونيسيا. هذاك القهوة ديال بايوريش، هذاك بابا اللي يصوب. وشنو احسن مشروب في موروكو؟ اتاي. بايوريش ولا قهوة بايوريش ولا اتاي؟ هو. قلت لها ضروري خاصك تختاري هكا ولا هكا. Wait، بلاتي بلاتي، اتاي ولا بايوريش؟ قهوه، القهوة ديال بايوريش. يلا، المهم دابا غادي نمشيو ل شنو الحاجة اللي ما تعجبكش؟ انا قلت لك. واحدة اخرى. شنو؟ Morocco coffee. Morocco coffee تتعجبك؟ عاد فكرتي كتعجبو، صافي، القهوة بالحليب، تتعجبو بزاف القهوة بالحليب. انا نديرو دابا شنو بغيت نسولك. صوفيا، وخلي دابا الرسم وقولي لنا. حنا غادي نرجعو دابا لصوفيا. وعرفتو صوفيا راه ما عاودش لكم، راه شاده عندي دايرة لها colle spéciale، راه ما تتعملش تهضر. ولكن انا ضروري بغيت ندير هذا الفيديو، صراحة بغيت نخلي هذا الفيديو هذا اولا يبقى ذكرى هنايا في ماليزيا، زعما في القناه. على صفوان، خليني نهضر باش يبقى زعما ذكرى في القناه. وهادشي راه ملي فاش غيزيدوا يكبروا هاد الفيديوهات غيزيدوا يعجبوهم. انا دابا كنرجع الفيديوهات القدام اللي كانوا صوفيا وصفوان صغار، اكثر من هكا تعجبني نتفرج فيهم. يلا ما نرجعوا دابا لصوفيا. قولي لي، غنشوفوا انا نشوفي دابا غادي نقول شنو هي اكثر حاجة ما تتعجبكش. يلا صافي، قلنا قبيلة شنو هي الحاجة اللي تتعجبك، وانا قولي لي شنو هي اكثر حاجه، شنو اللي ما تعجبكش. نبداو بماليزيا. يلا، شنو اللي ما تعجبكش في ماليزيا؟ الحرارة، خاص ما نقدرش نتمشى وداكشي كيكون سخفة. كتكون السخفه، قال لك كيكون السخفه. قالت لك الحرارة ما تعجبهاش لانها تكون السخفه. انا فعلا الحرارة بزاف، راه الصهد انا راه ما تنتمشاوش على رجلينا وداك الشيء، ضروري الطوموبيل ضروري. اما الحرارة بزاف مفرطة وكتكون الرطوبه، اما الشتا بحال هاد النهار، عرفتو الشتا خيط من السما النهار كامل. شنو اخر ما تعجبكش؟ ماكلتهم. الماكلة هنا في ماليزيا؟ ماكلتهم هنا عرام ديال الروز بزاف. تعجبك nasi lemak؟ كيعجبني nasi lemak، ولكن الروز كل ساعة لا، ما كيعجبنيش. عندهم هنا اكثرية بالروز. اكثرية بالروز. جاك البرد؟ فين هي كاش جيبتك الصغيرة ديال صوفيا؟ ديالي. وصوفيا دايرها دابا على رجليها. صافي، نمشي نخرج. او عاد جاتو الكاش. صافي. عاد جالسين تحت climatiseur بردو. شنو قلتي؟ قلت لكم على حساب الحرارة ما تنتمشاوش، وعلى حساب الروز. قالت لك الروز دوخني صافوان، قال لك اش تلفات لي الهضره. قالت لك الروز حيت تناكلو هنا الروز بزاف هنايا. فعلا راه ما عندهمش، باش تاخذوا واحد الفكره، ما عندهمش هنايا ماكله موسميه بحال الشكل ديالنا حنايا في المغرب. كتكون واقيلا كتكون مثلا هذا الموسم ديال مثلا باش تكون الجلبانه، القوق الجلبانه، كتلقاي الناس كلهم كيتقضاو في السوق القوق الجلبانه. يلا صفوان، سير في راسك، واحد جا باش تغطى. يلا ديرها على رجليك بحال صافي. دابا غنجلس. شنو عاوتاني قلت لكم؟ تتكون مثلا الوقيته ديال البطاطا قصبيه، الوقيته ديال الخرشف، الوقيته ديال، يعني كي عندنا المواسم ديال الماكلة تتكون بحال هكا. في الصيف عاوتاني الماكلة ديالنا ديال الصيف تتكون كي راكم عارفين الماكلة ديال الصيف معروفه، كيكون فيها القليان بزاف، يكون فيها الحوت، كيكون فيها شحال من حاجه. اما هنايا راه الماكلة عندهم. صافي، واش باغي تنعس ولا شنو؟ وجلس مزيان، جلس مزيان، وجلس مزيان. صافي، انا مازال غنسولك، واش نعسونا؟ شوف الفيديو. لا، ما كيعجبنيش حيت عندهم غير الروز وداكشي، ومع انا ما قداش ناكل seafood انا الا جا. صوفيا قالت لك ما تعجبهاش حيت ما تقدرش تاكل ال seafood، داك الكروفيت وداكشي كامل، ال seafood كلهم تيدير لها الحساسيه. شنو اخر؟ صافي هادشي، بس هادشي اللي ما تيعجبكش ماليزيا. صافي دابا نرجعو صفوان، جلس مزيان صفوان، الا غادي تنوض تنعس ما تشاركش معنا في الفيديو. يلا يلا هو، يلا جلس، يلا قول لي شنو هي الحاجة اللي ما تتعجبكش في ماليزيا؟ ما كتعجبنيش. ما يكونش خاصني نقول مغربي ولا لا، دابا قول، دابا حنا دابا كنهضروا على ماليزيا، شنو هي الحاجة اللي ما تتعجبكش في ماليزيا؟ في ماليزيا. يلا صافي، انت غتفكر ساعه. وعاوتاني صراحه. وعاوتاني ما كيعجبنيش في ماليزيا هي ما قدوش نلبسو حوايج بحال هودي ولا شي حاجة اللي كيكون سخون. قال لك ما كنقدروش نلبسوا شي حاجة اللي سخونه. فعلا، عرفتي حنا دابا داك النهار نيت قلتها لماما، ماما كانت تجمع الحوايج ديال الصيف، كتجبد الحوايج ديال البرد وداكشي، تبدل les jours، كتجبد عاوتاني ديك الملايات الغلاض وهداك الشيء كامل. قلت لها والله الا، قلت لها نتوما صراحة عندكم زعما هاد الاجواء تيكونوا مواسم، الواحد تيبدل داك الروتين، تجمعوا حوايج ديال البرد، تجمعوا les jours، تجمعوا داكشي كامل ديال زعما ديال الصيف، وكنجبدوا داكشي ديال البرد. حنا هنا لا، حنا البلاكار، قلت لماما، قلت لها حوايجنا تيطلعوا لنا في راسنا بلا ما نلبسوهم، يعني العام كله وانت تتشوفي حوايجك معلقين في البلاكار، نفس الحوايج، و يعني ما هما نفسهم هما اللي تنلبسوا، ماشي بحال الشكل هكا في المغرب كنجبدوا حوايج الصيف هكا في وقيته الصيف وكنخبيو حوايج الشتاء، عاوتاني حتى كتوصل الوقيته ديال الشتاء وتنتوحشوهم، كنكونوا توحشنا داك التكباط وداك الحوايج غلاط وداك الشيء، فاش تنجبدوهم تتحسي بهم جداد، كتكوني توحشتي حوايجك. هنايا لا، هنا راه الحوايج اللي تنلبسو هما اللي تلبسوا العام كامل، يعني راه عندنا دائما داك الملابس الصيفية دائما، الا سافرنا هكا شي بلاصة باردة ولا هذاك الشيء. باش كتشوفوا دائما اغلبية فاش تنسافروا ولا تنمشيو لشي دولة تنختاروا اننا نمشيو في الموسم ديال البرد، ما تنمشيوش في بلاصة هذا في الوقيته ديال الصيف، الا هاد المرة هذه فاش مشينا للجابون اللي كنا مشينا في هذيك الوقيته، يعني جات مع العطلة ومشينا في هذيك الوقيته، تصابت هكا تصادفت ديك الوقيته مع الصيف نيت، يعني تقريبا الجو مشابه. يلا صفوان انت شنو هي؟ قولي شنو قلت، انا سولتك قلت لك شنو هي اكثر حاجة ما تتعجبكش في ماليزيا؟ مشروب. ها؟ مشروب ديالهم. يا قلتي قبيلة تيعجبك المشروب ديالهم، دابا عاوتاني المشروب ديالهم، يا قلتي لي كيعجبك المشروب ديال ماليزيا. بصح. المهم صافي، باش ما بغيتش صراحة الفيديو يجي طويل بزاف باش ما يكونش ممل، غنسولهم دابا اخر سؤال غنسولكم، ركزوا مزيان في هذا السؤال، ديروا focus في السؤال. فهمنا صوفيا؟ فهمنا صفوان؟ ركز مزيان، كحز هنا ما تتبانش مزيان، طلع هنايا جلس مزيان، ما ركز مزيان في السؤال. Okay. كنسول لا واحد، صافي واحد السؤال دابا اللي غادي نسولكم باش تفكروا مزيان، وفكروا فكروا حتى من هنا القدام، فكروا زعما في ال life ديالكم القدام، شنو غادي تبغي؟ واش نسكنوا في ماليزيا forever دائما، ولا نسكنوا في المغرب forever دائما؟ نعيشوا في المغرب ولا نعيشوا في ماليزيا؟ ماليزيا. ها؟ ماليزيا. صفوان؟ المغرب. علاش؟ خاص بارد وما خاصناش نموتو من الصهد. انتي علاش ماليزيا؟ حيت كاينين صحاباتي كيهضروا ب l'anglais، وعاوتاني ما غاديش يكون الجو بارد بزاف حتى نكرم، بس كسعات بدات تبدل الجو غادي يكون صعيب عليا. سمعتو صفوان قال لك هو بغى يعيش في المغرب، بغى يعيش في المغرب. شنو قلتي لي علاش؟ لانه حيت حيت بارد. ما موتوش بالصهد. هو قال لك حيت بارد وما غيموتش بالصهد، هي قالت لك كتعيش في ماليزيا حيت سخونة وما غتموتش بالبرد. بزيت. والله الا زوينة هذه. انا بالنسبة ليا نقول لكم انا الراي أحسن. ديالي في هذه القضية هذه، واش نعيش في ماليزيا ولا نعيش في كل المغرب. فاز كل فاز كل شيء هادشي بعدا. كل واحد وقال الراي ديالو. انايا بالنسبة ليا فين غنعيش؟ بطبيعة الحال بلادي، بطبيعة الحال غنبغي نعيش في المغرب دائما. لا، اول حاجة على حسب الفصول، كاين الفصول كيتبدلوا الفصول، كنعيشوا الوقت البرد بوحدو، وقت الصيف بوحدو، المواسم ديال هكا ديال شتو نقول لهم، الماكلة بوحدهم، الخضروات بوحدهم، الفواكه بوحدهم، يعني كاين مواسم كيكون تغيير ديال الروتين. هنا في ماليزيا المشكل اللي تلقاو هنايا مشكل روتيني دائما، الصهد الصهد الصهد، نفس الاكل، نفس الموسم ديال الاكل، نفس الموسم ديال هذا زعما ماشي موسم الاكل، زعما عندهم نفس الاكل على طول العام، يعني الماكلة نفس الماكلة اللي تتكون على طول العام. يلاه الفواكه هما اللي تيكونوا فيهم هو اللي تيكون فيهم التغيير. نسيت ما سولتهمش شنو هي احسن فاكهه، تتفكرت. قولي شنو هي احسن fruit كتعجبك في ماليزيا؟ Pineapple. ها؟ الاناناس، الاناناس، الاناناس. شنو احسن fruit، فاكهة تعجبك في ماليزيا؟ ماليزيا صراحة durian. Durian. انت ماليزي انت. احسن fruit هو ال durian تعجبك. واحسن fruit في المغرب شنو هو تعجبك؟ احسن حاجة في المغرب تعجبك؟ دلح. الدلاح، حتى هنا كاين الدلاح. اختاري شي حاجة اخرى. كاينه فاكهة رمان ما كاينش بزاف، ولكن strawberry بزاف كتعجبني. Strawberry، strawberry كيعجبها ال fraise. شنو احسن fruit كيعجبك في المغرب؟ هاي صعيبة صعيبة. نشوف وخلها تكون في المغرب. في المغرب. احسن فاكهة كتعجبك في المغرب؟ خصوصا مع ال fruit، ولكن ما خصش. تفكر. Just انت كتعجبك واحد ال fruit بزاف، نسيتيه كاع. Just say how. يلا شرينا هاد الايام مسكرينه. Say how فكروا it looks مزيان. like and I'll answer. Say how it looks like and I'll answer. غنقول لكم انا احسن فاكهة عندي في المغرب، احسن فاكهة هي صراحة في المغرب واحسن فاكهة عندي في كل شيء هو الخوخ. احسن فاكهة عندي في كل شيء هي الفاكهة المفضلة عندي هو الخوخ، هو الخوخ. Pêche، pêche. ماما. انا هذيك اللي كتكون من عجبك الخوخ؟ ماما. نبدل هذيك نبدل الخوخ. نسيت على الخوخ. صوفيا حتى هي قال لك احسن فاكهة في المغرب الخوخ. انت؟ Peach. هي. هي peach. انا كتعجبني هذيك اللي كتكون قريبه من هذاك من برا، وعطيني داخل كتكون هذاك red، ولكن هي صغيره. وهي صغيرة. كريم من برا. قريب من برا. عرفتك. هذيك اللي كناكلو. اللي كيكون هي صغيرة ياك، هي باينة بحال pear ياك، ولكن هي صغيرة. ما خدام من برا، ولكن من داخل من برا هي خضر ومن داخل هي حمراء. كنحل وهي تقريبا بحال pêche ديالها ديال كيف دايرة، شنو سميتها؟ ما عرفتهاش. هذيك اللي كتكون من هي دايرة بحال الليمون، كيفاش كحمراء. مندرين. لا لا لا. بالي كيكبرها في الجرده ديالو. بالي كيديرها في الجرده ديالو. صافي صافي، سنة نقول لها ماما ماما. بوعويد، لا بوعويد ماشي احمر من الداخل. شوفي. تلفوني. هي دايرة بحال الليمون اللي كتكون من برا. بال English، شنو سميتها بال English؟ ما كاينش بال English. سنة نقول هي من قدام. دابا صافي صافي، دار لنا اللغز. من قدام دار. ها امشي ندير ال search، امشي. من قدام هي كتكون واش هي fruit؟ فاكهه، fruit. Fruit. والله الا دار لي اللغز. شنو هي من قدام كتكون بحال الليمون، واش كيحلو كتكون بحال ال orange، ولكن هي ما عندهاش واحد من واحد، هي كلها واحد ال circle. Circle. وعطيني فوقاش كيحلو كتولي كتبان بحال watermelon، ولكن ما فيهش هذاك صغيرين black، ولكن ما ومن الداخل كيفاش دايرة انت؟ من الداخل دايرة بحال pêche. بحال pêche. ايه، البطيخ، سويله. بطيخ. ما عرفت، ديري لي، قولي لي نشوف. صوفيا تتقلب كدير التليفون. زيدي الضو كاع ما تيبان لي والو. لا صوفيا والله ما عرفتها. واش هي كبيرة بحال watermelon؟ لا. صغيرة. صغيرة هكا. ها؟ صغيرة هكا. العنب. لا ويلي، لا ما كاينش. Is it a passion fruit you're talking about, right? This thing? لا، داك No, الكرموس. I'm searching. This is my phone. قولي لي شوف. والله ما عرفتها، ما عرفتش. المهم علاش تيهضروا ليا ما عرفتش. هي صوفيا المهم تتقلب. قلت لكم بالنسبة لي انا احسن فاكهة بالنسبة لي هو الخوخ، تيعجبني بزاف بزاف. احسن فاكهة عندي في كل شيء، يعني كاع جميع الفواكه الخوخ تيعجبني بزاف بزاف. وهنايا في ماليزيا اللي تتعجبني فاكهة ال mangosteen، تتعجبني بزاف ال manggis زوينة، تتعجبني صراحة فاكهة ال mangosteen. صافي هادشي صراحة اللي تيعجبني بالنسبة لي. كيف قلت لكم ماليزيا اولا المغرب، كنفضل انني نعيش في المغرب بلادي بطبيعة الحال. قال لك كل غريب رجعوا لبلادو. كنتمنى صراحة نعيش في بلادي كيف قلت لكم. بالنسبة للمواسم، بالنسبة لشحال من حاجة، هادشي زعما à part على العائلة، هادشي زعما حنا ما تنهضروش على العائلة ولا، راه بطبيعة الحال راه بلاصة العائلة راه ما بحال حتى شي حاجة. باش تيكونوا الوالدين والخوت والحباب واللهجه والدارجه ديالنا والماكله والتقاليد والعادات وداكشي كامل، بطبيعة الحال غادي نفضل انني نعيش في بلادي والحمد لله. احسن المعيشة في ماليزيا ماشي خايبة، المعيشة في ماليزيا الحمد لله زوينة ولفتها، زعما درت بلاصتي هنايا، مولفه على المعيشة هنا، خصوصا انني تعلمت اللغة ديالهم، اللهجة ديالهم، انني. الحمد لله دايرة بلاصتي هنايا، ولادي كذلك المدارس ديالهم الحمد لله، يعني مرتاحة هنا الحمد لله هنا في ماليزيا. وكذلك كنمشي كل عام تنمشي للمغرب، كنسافروا دائما، يعني ما تيكونش عندي داك الروتين او داك الملل وداك الشيء. ولكن انا تنقول لكم زعما على هنايا، على من هنا للقدام مستقبلا. دابا راه الواحد فاش تيكون مازال صغير وباقي عنده الجهد وباقي عنده الجهد ديال الغربة راه ماشي مشكل، ولكن الواحد فاش تيكبر، فاش غادي نوليو ان شاء الله الا طول ربي العمر وهكا قدام ماواتنا قد جداواتنا وداك الشيء، راه غادي نبغيو نكونوا في بلادنا بطبيعة الحال، ما غاديش نقدروا على الغربة. والله اعلم، انا هادشي تنقول الله اعلم، شوف ربي شنو غايدير. انا بالنسبة ليا هادشي هذا اللي تنقول. المهم هما مازال تيقلبوا، والله ما عرفت هاد الفاكهة هذه اللي قالوا اشنو هي، ما عرفتهاش. انت تقولي من زرع حبه في الجرده. بوعويد هذاك بعويد. لا هذيك اللي كتكون سكر ولكن صغيرة، هي باينة بحال ولكن هي بحال الليمون ولكن من داخل red، بحال الليمون ومن داخل احمر، بحال الليمون ومن داخل. والله ما عرفتهم علاش تيهضروا. غادي ندير pause لحقاش مازال غيقلبوا وغادي نرجع لكم باش عاد نسد الفيديو. يا دير pause. هاي نخلي لي هي هذه. راه وريتها لك قبيلة ما عرفتيش. ما كانش محلولة. ها ما كانش محلولة، ما كانش محلولة. هانتوما قال لك ما كانتش محلولة قبيلة، وريتها له صوفيا ولكن ما كانتش باينة. هذا الكرموس قال لك هو دابا قلت ليه انا كرموس ولكن ما فهمش. هي هذه. وقلت ليه ها هي هذه. لا لا ماشي هي هذيك، هذيك الجوافه هذه. هذا الكرموس هذا هو هذا قبيلة سولتوني على التين والتين والزيتون، وهذا التين هو التين كيقولوا ليه كرموس. هذا الكرموس يقول لك راه عند با في الجرده، وانا عارفه عنده في الجرده. دابا استاذ صفوان دابا وريتها ليه، ولكن قال لك شافها مسدودة ما عرفهاش. ارتاح تلقى دابا صوفيا مقسومة على جوج، عاد وجلست يقول لك راه هي خضراء من برا ومن داخل حمراء وقداكه. قلنا يا ولادي قداكه كنعرفها غير دلاحه كبيرة، وقال لك لا صغيرة راه قد دايرة بحال هكا، هو تيدير لي بحال هكا، ولكن قلت له كرموس ما عرفتش. صحاب ليها دلاح. والله ولا هادو اختي. يلا المهم صافي طولنا عليهم في الفيديو. المهم هذا هو الفيديو ديال هاد النهار، كنتمنى انه يكون ممتع وينال الاعجاب ديالكم. صراحة كاين شي اسئلة ما توقعتهمش، الاسئلة ديال الاجوبة ديالهم، كاين شي اجوبه ما توقعتش الجواب ديالهم، داك رده الفعل ديالهم او الجواب يكون بحال هكذاك. صراحة ما توقعتوش. ولا فاش انهم يجلسوا هنايا صافي، واش يجلسوا زعما دائما. صوفيا قالت لك كتجلس دائما، عجبها تجلس دائما، كتفضل انها تجلس دائما في ماليزيا، وصافوان قال لك تيفضل انه يجلس دائما في المغرب. ايوا الا حنا احيانا الله ونشوفوا ان شاء الله، نشوف ربي اشنو غادي يدير ان شاء الله بحول الله. يلا المهم بلا ما نزيد نطول عليكم اكثر من هكذا. بلاتي واحد السؤال صوفيا، الا انت درتي marier واش غديري كندوري ديال المغرب ولا ديال ماليزيا؟ باين المغرب. غديري كندوري ديال المغرب. قالت لك صوفيا الا تزوجات غادي دير العرس مغربي، بغيتي يهزوك من عمال يقولوا لا لا العروسة انا ندير على راسها. لكن بغيتي تاكلوا العماريه. ها حشمات. وانت بغيتي دير العرس مغربي ولا ماليزي؟ عرفتي كتسوليني شحال تبت. لا سولتك واش زعما واش تبغي دير كندوري ديال ماليزيا ولا ديال موروكو ولا مغربي؟ لا انا ندير لكم موروكو بجوجهم صافي. برافو عليكم، ديريها five، ديريها five. كندوري ديال ماليزيا صافي. راني براكه. كندوري ديال ماليزيا عيانين العيانين. يلا بلا ما نزيد نطول عليكم اكثر من هكذا، كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال هذا النهار هذا. كنتمنى الى الاعجاب ديالكم وعجبكم اجوبه ديال صوفيا وصفوان ان شاء الله. وجلس مزيان صفوان ناري، انا هذا النهار هذا الفيديو ديالي هذا راه ما تصوروش شحال من مرة غتلاحظوا فيه التقطاع مع صفوان. جلس دير هكا، جلس راه ما شاء الله عليه. اجي جيت نعس كاع ماشي نعس قال لك. يلا المهم بلا ما نزيد نطول عليكم، كنتمنى هذا الفيديو هذا يكون خفيف ظريف. الا عجبكم فيديوهات بحال هكا ديروا لي اقتراحات نشارك معكم فيديوهات بحال هكا. بغيتو شي اسئلة اخرين، شي اسئلة وحدين اخرين نسول صوفيا وصفوان، ولا بغيتو تسولوني انا خليوها لي في التعليقات، وان شاء الله نديروا فيديو اخر ان شاء الله ونجاوبكم. لا ماشي هذا، ماشي الفيديو ما كنلعبوش فيهم دابا، كنديروا سؤال جواب. شنو تيك تعجبك؟ شنو تيك تعجبك؟ هما الالعاب ديالنا ماشي بحال ديالكم. المهم الا عجبكم قلت لكم سميتو، خليو لي اسئلة تحت في التعليقات. يلا المهم بلا ما نزيد نطول عليكم اكثر من هكذا، كنتمنى هذا الفيديو هذا يكون خفيف ظريف وينال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على حسن المتابعة، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله على قناتي وقناتكم. مغربية في ماليزيا. الى اللقاء. وخالة ديالي.